إذا السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في درس جديد، وهو آخر درس في مادة فيزياء جدول مشترك وعلوم. عنوان الدرس هو مدخل العمليات امبليفيكاتور اوبيراسيونيل. كما تشاهدون هو مركبة إلكترونية تتكون من آلاف من الترانزستورات، وله 8 أقطاب و 8 مداخل. دونك كما كتلاحظون في الصورة. إذا هنايا هذا هو الشكل أو الرمز ديالو، عنده 8 أقطاب اللي هما أوفسيت أو موان أو بليس. إذا تلاحظون الأهم مداخل هما 2 و 3 و 6. دونك أو موان اللي هو المدخل العاكس، بليس أو بليس المدخل غير العاكس، و إس هو طونسيون دو سورتي. بالنسبة للأوفسيت موان في سي سي و بليس في سي سي توترات التغذية، لكن حنا بالأساس كنهتم فقط بهاد 3 مداخل، 3 مرابط اللي هما أو بليس و أو موان و إس. أو موان بما أنه عندها إشارة سالبة كنسميوه المدخل العاكس، أو بليس مدخل غير عاكس. إذا هنا كذلك التغذية كما قلنا اللي هي غالبا كنعطيو 15 فولت، وبالتالي نحصل نمر إلى أنظمة الشغل المدخن. ألور كيفية الشغل المدخن أو بطريقة أخرى كما شفنا في الدروس السابقة، نبحث عن مميزات هذا الجهاز، هل هو خطي، هل هو نشيط أم غير نشيط إلى آخره. فمن بعد ما درنا هاد الدراسة هادي درنا كما تلاحظون عندي هنايا فولت متر، وهنا عندي فولت متر. الفولت متر الأول اللي هو إي أو اللي هو توتر الدخول، والفولت متر الثاني كيحسب ليا توتر الخروج. إذا ما لاحظتوا واحد النتائج حصلنا على في الجدول. عندي إي أو من ناقص 2 حتى ناقص 1.3، كتلاحظوا إي إس تبقى ثابتة في ناقص 14.1. من ناقص 1.3 حتى 1.3 كتلاحظوا بلي التوتر كل ما زدنا توتر الدخول توتر الخروج حتى هو كذلك يتزاد. لكن بعد 1.3 إلى فما فوق التوتر كيبقى ثابت في 14.1 و 14.2، بمعنى أن يمكننا نختصروا نقولوا هاد المدخل العملياتي عنده 2 ديال المناطق أو 2 ديال الأنظمة أو 2 ديال المجالات. المجال الأول اللي هو تزايدي، والمجال الثاني اللي هو ثابت اللي هو ناقص 14.1. إذا عندنا 2 حالات، حالة الثابت اللي هو يمكن تسمى حالة الإشباع، والحالة اللي في الوسط كتكون هي حالة ديال دالة خطية، يعني كل ما زدنا في توتر الدخول يزيد توتر الخروج. إذا هذا باختصار الأنظمة الاشتغال ديالو عنده 2 حالات، حالة خطية وحالة الإشباع. بالنسبة قلنا عنده 2 الخلاصة، عنده 2 الأنظمة، النظام الخطي والنظام الإشباع. النظام الخطي هو تزايد، وكتلقى واحد جي اللي هي معامل تضخيم، ها هي أو معامل موجه ديال المستقيم، بليس ساتيراسيون موان ساتيراسيون اللي هي لقيناها 14.1 اللي هي لو طونسيون دو ساتيراسيون يعني الإشباع. الوغ هنا كنمروا لواحد المدخن من نوع اخر اللي هو مدخن العملياتي الكامل. شنو هي الخصائص ديالو؟ ممكن نهار الامتحان يطرحوا لكم شنو هو الخصائص ديال الامتحان، نقول لكم عطيونا هاد الخصائص هذه. الوغ بشكل بسيط جدا، وهي اي موان اي بليس كتساوي صفر، يعني ان هاد التيار الكهربائي الذي يدخل في هاد المربطه ديال المدخل العاكس، والتيار الكهربائي اللي كيدخل في هاد المربط غير العاكس دائما كيساوي لنا صفر. كذلك التوتر بين او موان او بليس، الفرق بيناتهم اللي هو كنسميو إبسيلون، إبسيلون كتعني واحد الرقم اللي هو صغير جدا فكيساوي صفر، لكن لا يعني أن أو بليس و أو موان كيساوي صفر، لا، الفرق بيناتهم اللي كيساوي لنا صفر. إذا نمرو كذلك لبعض الأمثلة وبعض التطبيقات ديال هاد المدخن غير العاكس. عنده 3 ديال التطبيقات اللي غنعرفو حنايا: الحالة ديال غير عاكس، وحالة مدخن عاكس، وحالة ديال مدخن مطارد. حنا غنشوفو هنا في هاد الحالة ديال غير العاكس. ما معنى غير العاكس؟ هو أن هاد توتر الدخول إي أو غنربطوه بالمدخل غير العاكس ببساطة جدا. نعاود أن إي أو توتر الدخول خصنا نربطوه كيكون مربوط بأو بليس بالمدخل غير العاكس، لذلك كنسميوه مدخن غير العاكس. إلا ربطنا إي أو بالمدخل العاكس أو موان غنسميوه مدخن عاكس فقط. الوغ هنا كنحصلو خصنا نبحثو دابا في هاد الحالة هادي اللي كنربطو أو بالأو بليس، شنو هي العلاقة اللي تربط إي إس بإي أو. الوغ هنا غنطبقو قانون العقد. إي أو اللي هي التوتر ما بين هاد النقطة هادي والهيكل، يعني ما بين أو بليس و إم، ها هي إي أو كتساوي أو بليس إم. إذا حنا كندخلو علاقة شارل، علاقة شارل غندخلو هنا أو موان، ما بين أو بليس و أو موان ندخلو أو موان، ها هي عندي أو بليس. أنا نرجع للفوق، شنو قلنا؟ أو بليس اللي هي هادي الفرق بيناتهم كيعطيني صفر، دونك هاد العلاقة هادي مشات كتساوي صفر. هادي شكون هي؟ أو موان إم. أو موان إم ها هي أو موان إم. أو موان إم ندوزو من هي الطريق هادي، ها هي اللي هي التيار الكهربائي واحد نضرب في المقاومة R1 اللي هي عطاوها لنا هنا، هي
مع الإشارة سالب، لأن التوتر والتيار الكهربائي عندهم نفس المنحى، دونك كنديرو علامة ناقص. الوغ حنا لقينا دونطري بدلالة التيار وبدلالة المقاومة. ندوزو دابا لإي إس، خصنا كيفاش نخرجو إي إس ونربطو بإي أو. كنولي ندير نفس التوتر اللي هو، وندير قانون إضافية التوترات، يعني غادي نمشي بهاد الطريق. إي أو بليس إم، هاهي إي أو بليس إم، لكن ندخل علاقة شارج، في الأول ندخل أو موان وفي التالي ندخل إس. الوغ أنا دخلت أو موان هنايا باش حيدت هادي اللي كيما قلنا كيما قبيلاتها هي كتساوي لنا صفر هنا، دونك إي أو بليس أو موان. إي أو بليس أو موان بغينا نرسمو هي هادي، هي هادي كيساوي صفر بيناتهم. أو موان إس، فين هي أو موان إس؟ ها أو موان وها إس، إذا هي التيار في هاد التوتر هذا، التيار في هاد المقاومة إردو، ها هي فين كتبوها لنا. و إس إم، إي إس إم ها هي إي إس اللي هي ما بين هاد النقطة إس والهيكل اللي هي إي إس. إذا شنو وقعنا؟ ربطنا بين إي أو و إس. غنجي نعوض هاد إي أو بهاد المقاومة والتيار الكهربائي، هنا فين عوضتهم هنا، صافي. إذا وعندي قانون العقد هنا في هاد النقطة، نديرو قانون العقد في هاد النقطة. شنو هي؟ أن التيار الكهربائي اللي كيجي من إي واحد كيدخل هنا أو كيدخل في إي دو. بما أن كامل دونك هاد إي موان كتساوي صفر، بقات لي إي دو كتساوي إي أن. حنا درناها هي هنا، وكنعوض فقط. كنجي نعوض هادي بالتوتر اللي لقينا قبيلتها هو إي ناقص واحد ناقص إر واحد في إي واحد، هاني عوضتها، هاهي نحطها هنا، ونحسب إي إس وهاد إي إر دو إي دو ونجيبها تا هي لهنا. ها شنو لقيت؟ إي إس كتساوي ناقص واحد إر جوج في إي، لأن قلنا عندنا نفس سمينا إي جوج كتساوي إي واحد كتساوي واحد إي، ها هي. صافي دابا غنجي نقسم شي على شي، نقسم إي إس على إي أن. مي غنقسم إي إس على إي أن، اش كتحصل على هاد العلاقة هادي اللي هي واحد زائد إر جوج على إر واحد. هاد واحد زائد إر جوج على إر واحد نسميوها جي اللي هي معامل موجه. لاحظ بما أنه موجب دونك كنقولو مضخم غير عاكس، متعكستلناش الإشارة، دونك غير عاكس. الحالة الثانية غادي نديرو قلنا المضخم العاكس. ما معنى المضخم العاكس؟ كما قلنا قبيله سنربط هاد توتر الدخول بالأو موان، غنربطو بالأو موان بالعاكس. غادي ندير نفس الطريقة اللي درنا الله يرضي عليكم، نفس العلاقات، ندخل مرة أو موان مرة ندخل إس باش العلاقة ما بين إي إس و إي أو. في الآخر اش كنلقى كتساوي إي إس كتساوي جي كتساوي إس على أو كتساوي ناقص إر جوج على إر واحد، وبالتالي جي كيكون سالب. وكنلقاو هاد المضخم العاكس كنلقاو بأن جي سالبة، وبأنه في هاد الحالة كيكون تعكست لنا القيمة ديال التوتر. هادي ممكن تلقاوها لراسكم الله يرضي عليكم، فقط طبقوا هاد العلاقات اللي لقينا هنا تلقاو هاد العلاقة هادي. دونك عندنا المضخم عاكس اللي كنلقاو فيه الجي سالبة، مضخم غير عاكس الجي لقيناه موجبة، وكاين حالة اللي هي مطارد كنلقاو الجي كتساوي واحد، يعني إي إس كتساوي إي أو، لأن الجي كتساوي واحد. هادو الحالات بصفة عامة اللي يمكن نلقاو. نهار التمارين فقط يكفي أنك تعرف تدخل تلعب في هاد العلاقات شحال وتكون كتفهم بأن إي إبسيلون هي إي بليس أو موان كتساوي صفر، والتوتر في إي موان التيار الكهربائي إي موان و إي بليس هنايا الفوق، فهادو خصنا نفهمو بأنهم كيساويو صفر. يعني الخاصية ديال المضخم الكامل إي موان كتساوي إي بليس كتساوي صفر، و إبسيلون كتساوي صفر. وكنعوض هنا باش كنعرف نبقى نلعب بهاد العلاقات في التمارين. دونك في التمارين كلهم خصنا نستعملو غير هاد العلاقات هادو، وكيبقى يتكرر هاد العملية هادي. إذا هذا هو الدور ديال، هو باختصار الدرس ديال المضخم العملياتي. نتمنى تكونوا فهمتو وتكون بسطت لكم هاد الدرس ما يمكن. كذلك أنا كنتظر تساؤلاتكم أو استفساراتكم بخصوص هاد الدرس هذا، وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.